السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. يلا بينا نبدأ. بدأ العرض ببات ماكافي داخل للحلبة أو للأرينا علشان يقعد في طاولة التعليق جنب مايكل كول، وزي ما قلت في رويال رامبل هو إضافة للعروض بيعلق، يعني عنده تعليقات كويسة وبيزيد من الحماس للعرض. المهم دخل الحلبة سي ام بانك وداخل رابط دراعه ومعلقه، فدخل واتكلم وقال انا طبعا في البداية حابب ان انا اهني كودي رودز، هو يستحقها وهو تعب علشان يفوز بالرويال رامبل، ومش اي حد يفوز مرتين ورا بعض بالرويال رامبل، دي محتاجة يعني حاجة كبيرة ان انت تعملها علشان توصل للمرحلة دي. واتكلم عن نفسه وقال انا وصلت قد كده، كنت قد كده على بعد الحتة دي من ان انا احقق الحلم بتاعي وان انا اتصدر راس المنيا، لكن للاسف الحظ ما كانش في صفي، واصبت الترايسب اللي هي عضلة التراي في المباراة بتاع الرويال رامبل. فبالتالي مع التقارير اللي طالعة بتقول ان انا مش هلحق راس المنيا السنة دي. انا كنت هحارب في اليمينيشن شامبر علشان اخد طريق تاني لراس المنيا واوصل للمستوى اللي انا عايزه، لكن للاسف التقارير كلها بتاع الدكاتره بتقول ان انا مش هلحق راس المنيا. لكن انا بوعدكم اني هحارب في السنين اللي جايه، ودايما في سنه جايه بعد اللي قبلها، فانا هحاول ان انا اوصل تاني للطريق راس المنيا اللي جايه علشان يقاطعوا درو ماكنتاير. يدخل درو ويقول له آه انا سمعت كل اللي انت قلته، ما كنتش بحبك زمان بس سمعت اللي انت قلته بعد اللي حصل في رويال رامبل، وان انت اقصتني من المباراة. انا معرفتش انام الليلة دي، لكن تاني يوم لما سمعت الاخبار ان دراعك اتصاب، انا نمت زي طفل من السعادة. وانا عايز اقول لك بصراحة ان انا كنت بدعي ان الاصابة دي تحصل لك وانك ما تروحش لراس المنيا. فمش هتفرق اذا كنت انا عملت كده في الرامبل ولا لا، بس المهم ان الموضوع اتحقق والهدف اتحقق. فانا فرحان ان انت بعيد عن راس المنيا. فرد عليه سي ام بانك وقال له انا هرجع لراس المنيا الجايه وهحقق هدفي مهما حصل، بس لما ارجع من الاصابه انا راجع ليك انت يا درو ماكنتاير، اول واحد هبص عليه هو انت. فدرو حاول ان هو يضربه وتفاداها سي ام بانك علشان يضربه شويه في يضرب شويه درو ماكنتاير علشان درو يرد عليه ويضربه في الاصابه في دراعه المصاب، علشان يدخل سامي زين ينقذ سي ام بانك ويضرب درو ماكنتاير يخرجه بره الحلبه. والسيجمنت الافتتاحي انتهى على كده. عجبني الحوار بين سي ام بانك ودرو ماكنتاير، وبرضو كنت عايز اشوف ايه العلاقه اللي ما بين سامي زين وسي ام بانك. بس كويس ان احنا شفناها على طول من البدايه ان هما طلعوا مع بعض، وهما طبعا الاتنين فيس يعني فاكيد. المهم بعد كده رحنا لخلف الكواليس، لقينا ذا جاجمنت داي بيتفرجوا على اللي حصل وبيقولوا فعلا سيم بانك اتصاب ومش هيروح لراس المانيا. فقالوا احنا ملناش دعوه بالكلام ده، احنا المفروض نعرف الروستر كله ان ذا جاجمنت داي فريق قوي ومش اي حد يمشي يتحدى ذا جاجمنت داي. فلازم نحط قواعد للروستر ونعرفهم ان احنا الفريق القوي هنا. فداميان بريست ودرو وفين بالر مشوا علشان هيلعبوا الدي اي واي في مباراة الليلة دي، وراحوا فعلا للحلبة علشان يلعبوا مباراة بينهم وبين الدي اي واي. وكانت مباراة كويسة من الفريقين، وفاز في النهاية ذا جاجمنت داي علشان يجيبوا المايكات ويتكلموا يقولوا ان انا عارفين ان احنا غلطنا في حق واحد انتوا بتحبوه وعايزين نعتذر له، وندهوا لي ار تروث. دخل ار تروث ودامين بريست قال له تعالى الحلبة ما تخافش مش هيضربك. فدخل ار تروث وقال له انا عارف ان انت عملت كده معايا في الرويال رامبل،
لكن انا عارف ان احنا عيلة، وقعد يعد كل واحد منهم انت زي مين. فقال له انا عارف ان احنا عيلة مع بعض، ومش مش هيحصل ما بيننا خلافات. وانا كنت قعدت اجمع الفلوس بتاعتك بتاع التيشيرتات اللي كنت ببيعها. فدايما بريست قال له اي نعم احنا عيلة، بس انت مش من العيلة دي، وانت عمرك ما كنت من العيلة دي. فانا عشان وعدتك ان انا مش هضربك، حد تاني هو اللي هيعمل كده. وده بدأ يضربوا جي دي ماكدونا علشان يتجمعوا كلهم على ارتروس ويضربوه. ويجي صديقه الانقاذ منه وهو زاميز، يدخل زاميز ويحاول ان هو يساعد ارتروث، لكن طبعا العدد 4 ضد 2 فأكتر منهم. فضربوا زاميز ووقفوا وهم رافعين الألقاب بتاعتهم، وأرتروث وزاميز على الأرض. بعد كده رحنا لمباراة بين زوي ستارك وشينا بيزلر ضد بايبر نيفن وشيلسي جرين. لعبوا مباراة كانت سريعة، وفاز في النهاية زوي ستارك وشينا بيزلر. بعد كده رحنا للحلبة علشان نسمع الكلام اللي هيقوله كودي رودز. دخل كودي وطلب من المذيعة الداخلية سامانتا إن هي تنطق اسمه تاني كفائز للرامبل. وقال إن أنا كنت بحلم إن أنا أحقق الحلم بتاعي وأكمل القصة بتاعتي، وعملت كده، وده بيتطلب مجهود كبير. فأنا هحارب علشان أسعد كل واحد فيكم، وأوصل لحلمي اللي أنا كنت بتمناه، علشان يقاطعوا سيث رولينز. دخل سيث وقال له أنا طبعا في البداية بحب أبارك لك، وأنت عملت مجهود جبار وعظيم، لكن أنت ليه عايز تروح تتحدى رومان رينز؟ ليه مش عايز تتحداني أنا؟ وخليني أقول لك الكلام ده. رومان احنا كلنا عارفين ان هو بيفوز بالماتشات بتاعته بالغش وبتدخل ولاد عمه وسيناريوهات الحكم. حتى بيجي اسبوع بيمشي شهر. فاحنا اصلا مش محتاجين روما معانا. والبطولة بتاعت روما ما بقتش هي اللقب رقم واحد في ال WWE. البطولة بتاعتي انا اللي بقت رقم واحد، لاني بتدافع عنها كل عرض. واحنا اللي بنينا اللقب ده من الصفر. فده اللقب بتاع الجماهير. وانا شايف ان لو داستي رودز موجود دلوقتي كان اختار اللقب ده. فشوف انت عايز تكون انهي بطل فيهم؟ عايز تروح ورا رومان رينز، ولا عايز تيجي وتكون بطل الناس عايزاه وبتلعبني انا على اللقب بتاعي في راس المنيا؟ فكودي رودز قال له انا بصراحة ما فكرتش خالص، ما كنتش حاطط في دماغي ان انا ممكن اكون بتكلم في الموضوع ده النهاردة. لكن انا هقول لك حاجة واوعدك اني هفكر في الموضوع ده. وسابه ومشي. بعد كده رحنا خلف الكواليس لبرومو من كوفي كينغستون ومعاه اكزيفير وودز. قال ان احنا الناس بتفتكرنا بالبانكيكس والالعاب والشكل الحلو وكل الحاجات الجميلة دي، لكن احنا الناس ناسية ان احنا رقم واحد في الألقاب تاج تيم، وان احنا بنعرف نفوز بالألقاب. وده اللي انا هعمله النهاردة ضد جونتر في مباراتي ضده على لقب القارات. بعد كده رحنا خلف الكواليس لأندرادي واقف مع آدم بيرس، وآدم بيرس بيديله العقد بتاع الرو، بيقول له وقع في العقد. وبالفعل وقع أندرادي لماندي نايت رو علشان يجيله نيك ألدس ويدخل ويقول له مبروك انت وقعت معاه. بقى انا مديك بايلي النهارده علشان تبقى هي وفائز بالرويال رامبل للرجال يتكلموا عندك النهارده، وانت بتعمل كده معايا. فتمام. فجاله تليفون لنيك ألدس من برون بريكر. فقال لي ادم بيرس انا هحتاج ان انا ارد على التليفون ده. وخرج يكلم برون بريكر. فكده اعتقد ان برون بريكر اخيرا هيستدعوه لي المين روستر وهيمضي مع سماك داون. بعد كده رحنا لبرومو من جونتر بيتكلم عن كوفي كينغستون. بيقول ان انت يا كوفي ده اكبر ماتش في تاريخك، وانا بالنسبه لي يا دوبك هلعب المباراه دي وهنساها، لان انت واحد من ضمن الناس اللي انا فزت عليهم قبل كده. ف
حاول تطلع كل اللي عندك في المباراة دي، لانك مش هتفوز باللقب بتاعي. ورحنا للقاء مع باكي لينش. المذيعة بتسألها بتقول لها انت ما فزتيش بالرويال رامبل زي ما كنتي بتقولي، فايه هي الخطة البديلة لوصولك لراس المنيا؟ فقالت ان انا احبطت الناس بعدم فوزي بالرامبل واحبطت نفسي، لكن انا هعمل كل اللي اقدر عليه علشان اوصل لراس المنيا. فاعتقد دي بتلمح على اليمينيشن تشامبر، بس هنشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. بعد كده رحنا لمباراة بين جونتر ضد كوفي كينغستون على لقب على لقب القارات. فكانت مباراة كويسة جدا، والاتنين قدموا أداء رائع، وفكرني بأداء كوفي كينغستون أيام كوفي مانيا. لكن في النهاية فاز جونتر بالمباراة واحتفظ باللقب بتاعه، علشان بعد المباراة يجيله جوزيفير رودز يطمن على كوفي كينغستون علشان يتدخلوا لودفيك كايزر وجيوفاني فينشي ويبدأوا ضرب في الاتنين كوفي وإكزيفير، ويدمروهم داخل وخارج الحلبة ويخرجوا مع جونتر. بعد كده نروح لسامي زين في لقاء مع المذيع خلف الكواليس. سامي بيقول ان درو ماكنتاير هو اللي أصابني، وهو يعتبر السبب في خروجي في الرويال رامبل، فبالتالي انا هركز في طريقي ان انا ادمر درو زي ما هو دمرني وكان سبب في طريقي، وقف وعائق في طريقي. وعايز اثبت لدرو ان هو عمال بيشاور على كل شخص ماشي في طريقه ان هو السبب. عايز افهمه ان في الحقيقة ان هو السبب، واديله درس في الحياة. بعد كده رحنا لمباراة بين ذا كابوكي ووريرز ضد تيجان نوكس وناتاليا، ولعبوا مباراة كويسة، وفاز في النهاية ذا كابوكي ووريرز علشان يحتفظوا بألقابهم. وشفنا خلف الكواليس بيتفرج على المباراة كاتانا تشانس وكايدن كارتر. المذيعة بتسألهم انتوا هتعملوا ايه علشان تحصلوا على الألقاب بتاعتكم تاني؟ فقالوا لها ان احنا بالفعل اتكلمنا مع ادم بيرس وحصلنا على مباراة ريماتش او مباراة اعادة ضدهم على الألقاب، وهناخد الألقاب منهم تاني. ونروح تاني للحلبة علشان ذا كابوكي ووريرز يستنوا في الحلبة هم و داكوتا كاي، علشان تطلع سامانتا المذيعة الداخلية وتسأل وتقول إن ترحب ببيلي البطلة بتاع أو الفائزة بتاع رويال رامبل النساء. فتدخل بيلي وتتكلم وتقول أنا قلت إن أنا ودامج كنترول كلنا هيكون معانا ألقاب، وعايزاكم تاخدوا صورة كويسة لينا، لأن ما حصلتش قبل كده في التاريخ إن ألقاب التاج تيم وبطلات التاج تيم وبطلة النساء أو السيدات والفائزة برويال رامبل كانوا كلهم واقفين في حلبة واحدة. فأنا قعدت أقول لكم زمان إن كل ده هيحصل وإن إحنا هنكون معانا الألقاب كلها، لكن أنتوا ما صدقتونيش. وشوفوا دلوقتي أنا اللي قلته حصل فعلا، وأنا هروح لراس المنيا وهفوز بلقب السيدات. فتدخل ريا ريبلي وتقول انت يا بيلي كسرتي رقمي في الرويال رامبل، لكن ده الحاجة الوحيدة اللي انت عملتيها علشان انا ما شاركتش في الرويال رامبل. فما اعتقدش ان انت هتقدري تفوزي عليا في راس المنيا، علشان يجي لها من وراها نايا جاكس تضرب ريا ريبلي، ويبدأوا ضرب بعض هما الاتنين خارج وداخل الحلبة، علشان في النهاية نايا جاكس تروح لبيلي وتقول لها ما فكري تروحي تختاري حد تاني تلعبيه في راس المنيا، سواء ايو سكاي او اي شخص تاني، لان ريا ريبلي مش هتدخل لراس المنيا سليمة. وسابتهم ومشيت. ورحنا للقاء مع درو ماكنتاير خلف الكواليس. بيتكلم عن سامي زين وقال ان انا كل اللي انا قلته له قبل كده كنت اقصده. وسامي لعب مباريات كتير في الدبليو دبليو اي وكسب مباريات كتير، لكن هل كسب كام مباراة قدامي قبل كده؟ الإجابة هي صفر، لأن هو ما كسبش ولا مباراة ضدي في مباراتنا قبل كده. فبالتالي ده اللي هيحصل النهاردة برضو، إن أنا هفوز على سامي زين. ودخل علشان يلعب سامي زين، ورحنا للمين ايفنت مباراة سامي زين ضد درو ماكنتاير. كانت مباراة ممتازة جدا، الاتنين قدموا أداء رائع، وزي ما قلت أنا كنت نفسي إن أنا سامي زين يرجع ونشوفه في طريقنا لراس المنيا،
لأن بصراحة ممتاز، يعني أنا باستمتع بسامي زين سواء على المايك أو في الحلبة. شُفنا إن سامي زين في نهاية المباراة كان بيعمل هالوفا كيك على درو ماكنتاير، لكن درو حاول إن هو يحمي نَفْسه، وبالتالي وهو بيحمي نَفْسه ضرب سامي زين تحت الحزام. ما أعرفش بقى إذا كان قاصدها والّا لأ، بس المهم إن حصل كده، وبدأ درو ماكنتاير إن هو يعمل كليمور على سامي زين ويثبّت ويفوز بالمباراة بعد مباراة طويلة بينهم وجميلة جدًا. ثبّت سامي زين وفاز بالمباراة وخرج من الحلبة وانتهى العرض على كده. عرض كان كويس. كنت شايف إن ممكن يدّوا فوز لسامي زين، خصوصًا بعد عودته، لكن أعتقد إن هم بانيين له حاجة أكبر في طريقنا لRWrestleMania. ممكن يشارك في الElimination Chamber بصراحة، أعتقد إنه هيشارك، بس هنشوف لسه. ما اتكلموش عن Elimination Chamber. هُم قالوا نيك ألدس وآدم بيرس قالوا إن إحنا محتاجين نتكلم عن Elimination Chamber، بس ما أعلنوش حاجة لسه عن العرض. وبرضه بايلي قالت إن هي هتعلن عن هي هتختار مين في عرض سماك داون القادم. فعرض رو كان كويس، يعني فول اوت للي حصل في الرويال رامبل. فكان عرض كويس. تقييمي لعرض ماندي نايت رو هو 7/10. قولوا لي انتوا آرائكم في التعليقات وتوقعاتكم لطريقنا لراس المنيا، وايه الماتشات اللي ممكن تتخيلوا ان هي ممكن تحصل في Elimination Chamber. فبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. اشترك في القناة لو مش مشترك واعمل لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.